أنا بعرف إنه أنتم بتنطروا مني وصفات سريعة. هلأ رح نعمل نوع من أنواع المعكرونة، سمنة، بصل، بصلة صغيرة، معلقة سكر وسنين توم صغار، تخلوهم ليدبلوا مع بعضهم، تحطوا معلقة دبس بندورة كبيرة ومكعب ماجي وبتقلوهم كتير منيح. بالنسبة للبهارات، بزر كزبرة، جوزة الطيب، كركم، كمون، 7 بهارات وفلفل. وانتو بتحطوا الكميات اللي انتو بدكم اياها، واللي ما بتحبوه استغنوا عنه عادي. بتحطوهم فوق الصوص وكمان بتقلبوهم تقليبتين، وبترجعوا بتحطوا فوقهم تقريبا كاستين مي صغيرة، ما بدها كتير. وبتكونوا سالقين اي نوع من المعكرونة وبتحطوه فوقهم وبتقلبوها كم تقليبة، وهيك بتكون جاهزة انكم انتو تسكبوها. اكلات سريعة، وخاصة اللي بيشتغلوا حيلاقوا أكلة كتير طيبة وسهلة، وجربوها ما رح تندموا أبدا، وخاصة كمان اللي عندهم أطفال صغار. أكلة سريعة سهلة طيبة. وإذا جربتوا وصفاتي لا تنسوا تعطوني رأيكم فيهم. هيك كانت وصفتي جاهزة، سكبناها، وبالعافية للجميع.